السلام عليكم طلاب. هسه راح نشرح الملزمة الثانية مال اناتومي اللي هي تكملة للملزمة الأولى وعبارة عن overview، يعني مجرد مقدمة، يعني شيء بسيط. وأصلا حتى إذا تشوفون فيديوهات أحمد كمال إنه مش شارحن، بس هي أساسية وضرورية. بهاي المحاضرة راح ناخذ شغلتين اللي هي الستركتشر مال بونز، يعني الأجزاء مال العظام اللي أخذناها بذيك المحاضرة 22 عظم. راح ناخذ كل عظم وجزئه، وايضا راح نشرح في شيء اسمه الكرينر فوسا. قبل لا نبدي نشرح خلينا نتذكر. عندنا هسه هاي الهيد كامل، ذني العظام اللي عندنا. اول واحد هذا الفرونتال، خلينا نسوي له هايد. ورا يجينا الباريتيال، والورا اوكسيبيتال. هذني نسمين سوبرفيشال، ذني البون الاربعة. ورا هنا راح يجينا الفيزيرال بون. خلنا ناخذ من الجانب عندنا التيمبورال، وعندنا السفينويد، وعندنا الزايغوماتيك. ماشي، من هاي الجهة ذني تيمبورال سفينويد سويت له هايد عظم واحد، والزايغوماتيك. اضافة الى عندنا الماكزيلا ليفت ورايت. هذا الماكزيلا خلينا نسوي له هايد. ايش راح يجينا جوا الماكزيلا؟ يجينا هاي المجموعة المعقدة شوية بس سهلة ما بيها شي. هذا الاثمويد اللي هو يرتبط ويا الفرونتال. هذا الاثمويد خلينا نسوي له هايد. ايش عندنا هسه بالماكزيلا؟ الجزئين مال الماكزيلا يربط بينات العظم اللي هو اسمه النيزل. هذا النيزل جوا لما ندخل بالنويز هذا في شي اسمه الفومر، عظم الفومر اللي هو واحد. على جانبين الفومر الكونكية اسمه نيزل انفيريور، نيزل كونكية. وهذا الفومر قلنا. واخير شي هذا اللي على شكل حرف ال اسمها البلاتين، عظم البلاتين. وعندنا هذا المانديبولار. هسه ذني العظم بجي اذكركم بها مال ذيك المحاضرة الاولى. وهسه عظم ناخذ تراكيبه وحتى ندل مكانه بالترتيب. قبل لا نبدي بالمحاضرة اكو شي اسمه كرينر فوسا. قبل لا يعني بالمحاضرة هو شارح وذاكرها بعدين شارح، لذلك هسه خلي اعطيكم اياها، اشرح لكم اياها. الكرينر فوسا مثل ما تشوفون، اذا نشيل هذا الجزء عندنا هنا فراغ بين ذني السوبرفيشال بون والفيزيرال بون. هذا تشوفوه، هذا فراغ مبين. خلنا اشركم عليه درو. هذا الفراغ كله. فهذا الفراغ هو الكرينر فوسا اللي تحتوي على السيربرام والهاي المخ والمخيخ، ذن السوالف هنا يتمركزن. ماشي، لذلك راح ناخذها هسه، راح نذكرها كل عظم وين موقعه بالنسبة للكرينر فوسا. الكرينر فوسا تنقسم ثلاث اقسام: anterior، middle، وبوستيريور. راح ناخذها بنهاية هاي المحاضرة، بس قلت لكم انا راح اشرح لكم اياها هسه. الانتيريور كرينر فوسا هاي الفراغ اللي يغطيه الاوكسيبيتال والسفينويد. لا، قصدي الفراغ اللي يغطيه الفرونتال والسفينويد. هذا تشوفون هذا وين، هذا الخط درو، هذا الخط الدارس به. هاي وهاي المنطقة كلها، هاي المنطقة كلها هاي هي الانتيريور كرينر فوسا. العظمين اللي يسويها فرونتال وسفينويد. الميدل كرينر فوسا شو يسوي لنا؟ هذا اللي يسويها الباريتيال والتيمبورال وايضا السفينويد يشاركون بيها تقريبا. اذا نريد نرسمها هاي وهاي، ذني هاي المنطقة هي الميدل كرينر فوسا. واخير شي بوستيريور كرينر فوسا. يا عظم عندنا هاي هيك، هاي خلينا نسوي الهاي هم هايد. البوستيريور كرينر فوسا الاوكسيبيتال، وايضا يا هو وايضا السفينويد، لان هو مرتبط بالاوكسيبيتال. فالبوستيريور كرينر فوسا تقريبا جايه مالتها لحد هيك، جاي مالتها لحد من هاي الجهه كذلك. فالسفينويد يعتبر وياها. هسه راح نشوف عليها صور بنهايه الملزمه، جاي اعطيكم اياها حتى لما نذكرها تعرفوها. هسه اول شي عندنا الفرونتال بون. بون فورم ذا فورهيد، يكون لنا الجبين. هسه مو شرحنا البونز، راح ناخذن واحد واحد حتى ناخذ اجزاءهن. اول واحد الفرونتال بون يكون لنا الجبين اللي احنا نسميها القصة. هذا الفرونتال بون مثل ما تشوفون بهاي الرسمة. هذا الفرونتال بون has a posterior projection. عنده يعني بروجكشن للبوستير للخلف اللي هو orbital plates نسميها.
which form the roof of the orbit and the floor of the anterior cranial fossa. هسه اشرح لكم اياها. هنا هذا الفرونتال بون مثل ما تشوفون هنا عنده هذا راح اشرح لكم عليه. هذا البروجكشن للخلف، هذا بروجكشن، هن اثنين مفصولات مو بروجكشن واحد. هذا وهذا البروجكشن الثاني، هذا بروجكشن وهذا بروجكشن posterior بروجكشن. خلينا نشوف من الداخل. هذا البروجكشن، هذا واحد وهذا واحد، هذا وهذا. ذني البروجكشن هذا شنو ايش راح يسوي لنا؟ مثل ما تشوفون راح يسوي لنا الروف اوف ذا اوربت كافيتي، يعني يسوي لنا السطح مال العين. بين هاي العين هذا مكانها، فيسوي لنا السطح مال العين. شو يسوي لنا؟ يسوي لنا الارضيه الفلور مال انتيريور كرينال فوسا. هي الفوسا مو هذا مكانها، هاي الانتيريور كرينال فوسا وهاي الجو كلها هاي. فهو يسوي لنا الارضيه مالتها مثل ما تشوفوه. هو عظم امتداديا. يعني شنو اللي يفصل بيناتن؟ يفصل بيناتن هذا البويد البون، قصدي الاثمويد بون مثل ما تشوفون هنا. خلينا نوخر ذني الهوسه. راح الاثمويد، بس لحظة صارت هوسه، رجعهن دايسكت. برنامج قام يشمر دقائق. فهذا الاثمويد بون اذا وخرنا هاي الاجزاء، وخرنا الفومر، لا راح رجع الاثمويد. هذا الاثمويد بون مثل ما تشوفون، هي هذا الاوربت، هذا الاثمويد. خلينا نوخر ذني هم. هذا الاثمويد بين التو بليتس. زين. The gap قلنا between the orbital plates is filled by the ethmoid bone. هو هذا الجاب. هاي هنا من وراء الاثمويد بون. Other processes articulated with the facial bone. قلنا يرتبط ويا الفيشال بونز، راح ناخذها اللي هن ذني. هذا واحد، وايضا من هنا يرتبط ويا النيزل بون، راح ناخذهن بعدين. وكذلك من هنا هذا التمبورال. The frontal sinus are located in the anterior part. يحتوي على الساينس اللي هي الجيوب بالانتيريور بارت. هنا جوا صايرة فوق البليتس، فوق العين هناك الساينس. The free posterior border articulated with the two parietal forming the coronal sutures. هسه هاي البوستيريور بوردر اللي هي هاي وهاي ترتبط ويا الباريتيال بون. هذا الباريتيال وهذا الباريتيال ترتبط ويا عن طريق الكورونال سوتشرز. سهل هذا، ما بيه شي، خلص. ثاني بون عندنا الباريتيال بون، هذا كله سهل. ذا موز فيتشوال، هذا يعني شي يسوي؟ هو الغطاء مال الراس، فيتال الغطاء مال الراس. هذا معظمه هو الباريتيال بون يكون الغطاء مال الراس. يعني هي الغطاء مال الجمجمة نسميها، هي لاني السوبرفيشال، هي مثل الكرة، هي الكرة نسميها. هو الاكثر شي هذا العظم يسوي ذا موست. sagittal suture separate them from each other. يعني شنو هاي بيناتهن السوتشر نسميها sagittal sutures تفصلهن، والكانال سوتشرز تفصلهن عن الفرونتال، واخير شي اللمبيدويد سوتشر تفصلهن عن الاوكسيبيتال بون. هذا الاصفر اوكسيبيتال بون، وهاي اللمبيدويد سوتشرز تفصلهن عنه. هسه الاوكسيبيتال بون يكون ذا باج اوف ذا سكول، يعني الباج يعني الخلف، هي الجزء الخلفي البوستيرير. مثل ما تشوفون هذا المقطع عندنا هنا هاي الفرونتال، وهاي مبين الاثمويد هنا، هاي جاي اشر هاي الباريتيال وهاي الباريتيال، وهذا الاوكسيبيتال. هاي بس تخيلوها، يعني تدري شلون هاي قاصية؟ يج قاصية من فوق، يعني طيرين الشعر. هاي شلون طيرين الشعر باقي الجو، يعني الجسم جوا، يعني هاي جايين على الجسم فطلعت لنا. فهاي الانتيريور كرينال فوسا، وهاي الميدل كرينال فوسا،
هاي البوستيريور cranial fossa. فهو شي يسوي لنا forms the floor of the posterior cranial fossa، يسوي لنا الفلور الارضية، هاي الارضية مال البوستيريور cranial fossa الارضية مثل ما تشوفون. خلينا نشوفه هنا، هذا هو. خلينا نوخر هاي مثل ما تشوفون هنا دا يسوي لنا الارضية مال cranial fossa. بعد اكبر foramen the largest foramen of the head، يعني هاي تشوفون هذا الفورامن هو يحتوي، هو هذا البون اللي هي الاوكسيبيتال يحتوي على اكبر فورامن تدخل من خلال الفيزلز المن للهيد. واخير شيء هو البون الوحيد مال السكول، ارتكليشن مال السكولز ويا البادي ويا السباينس، هاي السيرفيكال سباينس هو هذا عن طريق الاوكسيبيتال بون. باعوا هاي السي 1 سيرفيكال 1 وهاي اوكسيبيتال دي يصير بيناتهم ارتكليشن. هاي خلاص. هسا عندنا temporal bone forms the side and the part of the base of the skull، يعني جزء من البيس. هذا اللي هو هنا هذا البيس، هذا هنا جزء من البيس ويسوي لنا السايد، السايد يعني هذا السايد مال السكول. هذا temporal bone is a pathway for many structure like facial nerve and internal carotid artery. لاني بعدين ناخذ انه pathway عن طريق التمبورال بهاي فورامن راح تدخل مية مذني الفيزلز، راح ناخذهن بالمحاضرات. contain vital organs like the air، يحتوي على اعضاء حيوية مثل الاير مثل ما تشوفون هاي الاير. واخير شي يتكون من 4 اجزاء اللي هي السكويموس بارت وبيتيرياس بارت وتيمبانيك بارت وماستويد وبروستيز او ماستويد بارت. فخل اشرح لك قبل لا ناخذها، خل اشرحها هنا. خل نسوي هذا ايزوليت وراح ناخذ مالته البارت. اول شي شلون نفرقه؟ مثل ما تشوفون هو يعني مثل المشابه. شلون نفرق؟ يا هي الانتيريور يا هي البوستيريور يا هي الميديال يا هي اللاتر. عندنا هذا مبين في شي اسمه زايجوماتيك بروسيس اللي يرتبط هاي ويا الزايجوماتيك بون. مو عندنا هذا الزايجوماتيك بون اللي قبل شوي نسينا نقوله، هذا الزايجوماتيك بون. وهنا هاي السفينويد بون. هاي لما نباوع على الجهة ايش راح يطلع عنا؟ باريتيال، فرونتال، بالسرة خلنا ناخذ التيمبورال، سفينويد والزايجوماتيك. اذا عندنا هذا التيمبورال عندنا زايجوماتيك بروسيس يرتبط لنا، هذا البروسيس يرتبطنا ويا الزايجوماتيك بون. اذا هذا فلما الزايجوماتيك مالته الاتجاه لا anterior و lateral، anterior lateral. اذا هاي الجهة هاي اللاترال وهاي الميديال، وهاي من جهة الزايجوماتيك هذا المقشرة هاي anterior، وهاي الجهة اللي هاي مال الماستويد posterior. الأربعة أجزاء أول واحد هذا السكويموس، كل هذا الأزرق الفاتح هذا السكويموس بارت. السكويموس بارت يحتوي على الزايجوماتيك بروسيس، جزء يعتبر من السكويموس. وعندنا في شيء اسمه ستايلويد بروسيس. هذا تشوفوه هذا هذا الاخضر الطوخ دا اشرة اسوي ازرق فاتح، هذا ستايلويد بروسيس هم جزء من السكويموس. وايضا عندنا في شيء اسمه مانديبولار فوسا، هاي الحمراء في شيء اسمه مانديبولار فوسا. هاي الفوسا هاي اللي هي تسوي ارتكوليشن ويا المانديبولار، فسوي لنا التمبورال مانديبولار جوينت. اذا هسه السكويموس form the side of skull and floor and middle of the cranial fossa. ايضا يعتبر مثل ما تشوفون اذا نسوي هاي هذا مو هذا التمبورال يعتبر الفلور الارضية مال ميدل cranial fossa بالضبط. هي مو هاي بكان الكرينال فوسا، هذا بكانها هي الكرينال فوسا، فيعتبر الارضية مالتها. ماشي؟ هذا وياه هو يعني السكويموس اللي هو جزء من التمبورال. السكويموس هو البادي مال التمبورال كله نسميه سكويموس. contain the mandibular fossa for temporal mandibular joint. contain zygomatic وstyloid process. ثاني عظم pterygium bone form the part of the middle posterior cranial fossa. contain the carotid facial canal and the ear. ثاني جزء اللي هو البيتيريوس. خلينا نسوي ايزوليت. البيتيريوس يصير ورا، هذا البيتيريوس الاخضر الفاتح
هذا هسه حددته صار ازرق. هذا البيتيريور بارت اللي هو اللي يعتبر جزء من الشنو. احنا مو هاي، احنا قلنا هذا الانتيريور، فهو بالميدل. هذا يمتد من الميدل ومن البوستيريور كراينال فوسا. بالفوست ينباعوا مثل ما تشوفون بالميدل وبالبوستيريور. هاي البوستيريور هاي تقريبا من لا تبدي من هاي السوتشرز وتمشي. فهي هي تشيش تمشي حتى السفينويد هم يجي وياها. هاي فهذا مثل ما تشوفوه صاير بالنص. هذا البون هو هيش تجي هاي الساجيتال هيجي. فمثل ما تشوفون هذا البون صاير بالنص. الجزء مو البون، هو البون هم بالنص، الجزء بالتيرياس. فيعتبر على الميدل كرينال فوسا وبوستيريور كرينال فوسا. ماشي. وش يحتوي؟ قلنا يحتوي على هاي الفورامن، يحتوي على فورامن. وايضا كاروتيد كانال. هاي الكانال دا تشوفوها عندها الشرع ازرق فاتح. هاي الكانال كاروتيد كانال. هذا هو هذا البيتيريوس بارت. ماشي. الفيش يحتوي على الفيشل كانال والاير. ايضا الاير هي تصير جزء من يمه، هي مو تجي مكانها هنا. هاي اكسترنال هنا هي، وهذا مكان الاير. هذا مكان الاير. فيحتوي على، تعتبر جزء من يمه الاير. وايضا يحتوي على الفيشل كانال اللي هي هاي كاروتيد كانال. هاي الاوديتوري كانال هي نفسها الفيشل كانال اعتقد. زين. اخير شيء ثالث شيء التمبانك فورم ذا بارت اوف ذا ميتال اكسترنال اير. التمبانك هذا مثل ما تشوفوا هنا هم مأشر انه هذا التمبانك بارت يصير وين الزايجوماتيك بروسيس جوا هنا. وهاي مو الفوسا مال مانديبولار فوسا يصير بصفحة هنا. هاي الحمراء هي هاي الفوسا. هو هنا ما مأشر، ما يطلع بالبرنامج. فهنا هذا بوكانه تقريبا، بس قلت لكم ما يطلع هاي يعني التمبانك ما يطلع بالبرنامج. واخير شي ماستويد بروسيس contain the air cell. هذا الماستويد اخير شي ماستويد بروسيس اللي يحتوي يعني خلايا الاذن، يعني هو يعني جزء من الاذن يعتبر. هذا الماستويد بروسيس. هاي الاربع اجزاء مال temporal bone. زين. هسه عدنا الاثمويد بون اللي هو هذا شوية اذية. لا in the middle between the both orbits anterior to the sphenoid. هذا midline between both orbits anterior to the sphenoid. لا هاي طفرت على الاثمويد. اي هسه لا العفو عندنا الاثمويد. هذا سهل الاثمويد. اسف خربطت. الاثمويد اللي هو قلنا البليت، قلنا الاوربت بليت لاخذناه قبل شويه بالفرونتال بون ذكرناه. هذا الفرونتال بون مو ذني البليت، خلنا اشرهن. هاي بليت وهاي بليت هو بيناتهن، بين البليت منا يطلع هذا. هاي البليت مثل ما تشوفون هو هذا الاثمويد بون. خلنا نسوي له ايزوليت. هذا الاثمويد بون مثل ما تشوفوا مجعمر شوية وما ينفهم. شلون نعرف هذا الانتيريور مالته هاي الكبير اللي هو بريبنديكولار بليت. هاي يعني يعتبر هذا انتيريور. ماشي. هاي هسه هاي الجزء هاي اذا ذنباع عالية هاي الانتيريور وهاي البوستيريور جزء. زين. anterior to the sphenoid قدام الاسفينويد يصير مثل ما تشوفون. هو مو هذا ويجي هذا الاسفينويد، هذا الاسفينويد وهذا الاثمويد، فيصير قدام الاسفينويد. The upper part of the nasal cavity roof middle and lateral wall. الجزء العلوي مال nasal cavity كله الاثمويد. هسه نطلع لكم اياه نشوفكم اياه. dissect مثل ما تشوفون. هو هاي مادة البريبنديكولار بليت وهذا هو هذا كله يعني هاي هذا وهذا. فايش جاي يسوي لنا مثل ما تشوفون
دي يسوي لنا الابر بارت مال نيزل، هو هذا النيزل upper part مال نيزل، ودي يسوي لنا اللاترال والميديال وول. مبين سهل، كل الابر بارت الروف السطح يعني، واللاترال والميديال وول كله يشتغله هو هذا الاثمويد بون، مثل ما تشوفون من هنا من مبين هذا الاثمويد بون. medial lateral walls زين contain isthmus sinus، يحتوي على الساينس. هسه الساينس راح ناخذ العظام اللي تحتوي على الساينس هاي بالسلايدات الاضافيه بالنهايه. isthmus sinus اللي هي قلنا الجيوب، وناخذ اماكنها. يتكون من 4 بارتات، 3 اجزاء او 4 ماكو فرق. اول شي عندنا البريبنديكولار بليت والكريستا جالي، كريستا جالي بريبنديكولار بليت. هاي ثاني واحد انا طفرت على الثاني، كريستا جالي بريبنديكولار بليت هذا جزء. والجزء cerebriform plate roof of the nasal cavity، الروف مال nasal cavity cerebriform plate. وين هي هاي تشوفوها، هاي cerebriform plate تسوي لنا الروف مال النيزل. هو هذا هسه من هنا هذا كله جزء من النيزل كافيتي، فالروف مالته هاي cerebriform plate اللي هي مثل ما تشوفون هسه هاي بريبنديكولار وكريستاجالي، من الكريستاجالي ننزل على cerebriform plate. واخير جزء labyrinth lie between the orbit and nasal cavity. هسه نشوف اللابرينث هذا اللي هو مثل البادي يعتبر اللابرينث. بقى هناش عندنا هاي الوردي الاثمويد كونكية، يعني هاي مال التنفس، وهاي اوربت بليت يحتوي على اوربت بليت ثاني ما ذاكرهن. وهذا البادي اللابرينث اللي قالك يفصل لنا بين هاي السيربريفورم والكريستاجالي وبين الاوربيتال بليت. فهاي الاوربيتال بليت هاي هم جزء بس ما ذاكر، هو ذاكرنا بس يعني اللابرينث والسيربريفورم بليت والكريستاجالي والبريبنديكولار بليت. ماشي، اذن اجزاء السيربريفورم بليت والكريستاجالي والبريبنديكولار بليت واللابرينث يفصل لنا بين الاوربيتال والنيزل كافيتي. هاي الصور مالته، هذا هو هنا هاي شكله تشوفون شلون هذا الفرونتال، وذني هاي البليت هاي نفسها الاوربيتال النيزل، بين النيزل والاوربيتال كافيتي، يعني يفصل لنا بين التجويف، يعني هاي اللابرينث يفصل لنا بين تجويف النيزل بين تجويف الاوربت، مثل ما تشوفون هو هاي اللابرينث هاي تربط لنا بين النيزل تفصل لنا هاي اللابرينث تفصل لنا بين النيزل كافيتي اللي هو هذا النيزل كافيتي، والاوربت كافيتي هذا الاوربت كافيتي هنا مكانه اللي يفصل بيناتن هذا اللابرينث. ماشي، هسه شباب خلينا نكمل. هسه عندنا عظم الماكسيلا اللي هن الجاو الابر جاو، يعني الفك العلوي. العظمة هن عظمين الماكسيلا اليمنى واليسرى تسويها مثل ما تشوفون. هذا واحد وهذا واحد من جوا مثل ما تشوفون. هنا فوقها هنا يجي النوز يقعد، هذا مكان النوز اللي دا اشره، و نمسح هاي الهوسة، هذا مكان النوز. فهن من جوا يكون متصلات واحد بالاخ، وتجي بهن الاسنان العلوية فتسوينا الفك العلوي. اما من هنا فتيفصل بيناتهم عظم النيزل، هذا عظم هم يعتبر عظمين، وهذا عظم. هسه راح ناخذهن. اذا الماكسيلا فورمز ذا ميد فيس، يكون يعني وسط الوجه هي تقريبا، تسوي جو الخشم والفك العلوي. فورم ذا ابر جو يعني الفك العلوي. big portion of the roof of the mouth يعني السطح مال الفم، يعني هي شارك بجزء كبير من السطح مال الفم. هسه اذا ندخل
اصابعنا فوق بحلقنا بالسقف مال الفم، راح نلقى هيج مثل العظم اللي هو هذا جزء من المجزلة، من عظم المجزلة. خل اشوفكم اياه. هذا اللي هو المجزلة بليت، هذا الوردي اللي هو هيك يقعد المجزلة، هاي القاعدة مالته. فهذا المجزلة بليت، هذا السقف العلوي مال الفم. زين. form the floor sideway of the nose، يسوي لنا اكيد الفلور، لان هو بين هو هاي البليت تصير جوا النويز وفوق الماوث. contain the maxillary sinus، تحتوي على الساينس. هسه راح ناخذ احنا 4 عظام يحتوون على الساينس. هاي قلت لكم الجيوب الانفية مال التنفس ومال التوازن. the two maxillary mid the mid face، هاي اخذناها الملاحظة الأخيرة، انه يرتبطن من بالميد فيس، منا يرتبطن ومنا يفصل بيناتن عظم النيزل بون. البروسيسز يحتوي على 4 بروسيس، اللي هي الفرونتال والبالاتال والالفيولار والزايغوماتيك. هذا الفرونتال بروسيس، وهاي البالاتين، وهذا الالفيولار. خلينا نشوفه بالبرنامج اوضح. هذا عظم الماكسيلا هيك يقعد مثل ما تشوفون. فناخذ البروسيس واحد واحد. بالبداية احنا نعرف الزايغوماتيك بون يصير لاترال، فهذا الزايغوماتيك بروسيس اللي هو يرتبط بالزايغوماتيك بون اللي يجي يروح لاترال. هاي اول وحدة. ثاني شي عندنا فرونتال بروسيس اللي هذا يرتبط بالنيزل بون، يجي النيزل بون هنا بصفه، هنا يجي النيزل بون يرتبط لنا بالفرونتال بروسيس. عندنا ايضا البالاتال بروسيس اللي هو الهارد بالت هنا بالبرنامج، بس هو هذا البالاتال بروسيس اللي يسوي لنا السقف مال قلنا الفلور اوف ذا ماوث. واخير شي عندنا الالفيولار بروسيس، هنا ما يبين بالبرنامج، هذا مكانه، هذا جوه. يعني تقدر تدخل ايدك بالحلق ونطخ نشوف هذا البروسيس، نحسه فوق الاسنان من جوا، يعني من الداخل مو من الخارج. مثل ما تشوفون هسه هو مو هذا شكله، فاحنا هذا الانتيرير مالته، فاحنا لازم ندخل من جوا هيجي. هاي شوفوا هاي مكان الاسنان، وهذا البلتن، هذا السقف مال فم البلتن. فهنا هذا الالفيولار بروسيس. انا هم مخلي هاي الصورة مثل ما قلت لكم. هذا الالفيولار بروسيس اللي يصير من جوا قلنا، وهذا الفرونتال بروسيس، وهذا الزايغوماتيك بروسيس، وهذا البلتال بروسيس اللي هو بلتال بليت نفسه. هسه عندنا السفينويد، هذا شوي يعني عظم الراد له تركيز، هو يبي شغل وحكي. اول شي هو عظم واحد، اذا الجمجمة كاملة الرأس كامل، اذا الرأس كامل نقدر نحسه فوق الزايغوم. وهذا مو عندنا هنا هذا الزايغوماتيك ارش، فهو هذا مكان السفينويد. هذا السفينويد اللي هو عظم كامل من الجهتين، تشوفوه على شكل بترفلاي، فراشة. هو من اسم السفينويد يعني بمعناها بترفلاي. مثل ما تشوفون شوية معقد، بس نحاول شوية شوية ندرب له، يعني بالعملي مهم. هذا عظم السفينويد. خلينا نوخر ذني حتى نشوفه. هذا السفينويد مثل ما تشوفون انه ممتد. وراح ناخذ هسه جزء جزء نقراه. posterior to the ethmoid، يجينا ورا الاثمويد مثل ما تشوفون. عندنا هذا الاثمويد، هذا الاثمويد يجي وراه، ماشي. ثاني ملاحظة، form the floor of the middle cranial fossa، السطح مال middle cranial fossa مثل ما اخذنا احنا. مو قلنا هاي الانتيريور وهاي الميدل، هاي الميدل وهاي البوستيريور. فهو السطح مال الميدل، هو هم يشارك بالانتيريور والبوستيريور، بس هو السطح مال الميدل. هسه support the pharyngeal wall مثل ما تشوفون هنا، انه هو هذا السفينويد، هذا الوردي، قصدي الازرق. وهاي الفرنجيال وول من هنا تنزل، فيسوي لها سبورت للفرنجيال. الفرنجيال وول اللي هو الفتحات مال ماوث ومال نويز، مال تنفس ومال اكل. زين. وهنا يقول لك contain
foramen fissures تسوي communication ويا different part of head راح ناخذها بعدين. foramen fissures اللي ترتبط وتسوي communication وتدخل من يمها vessels. وخير شي look like butterfly يشبه البترفلاي. زين هسه البارت اول جزء من يمه اللي هو البادي اللي يسوي لنا سيليا تورسيكا. اول جزء من يمه اللي هو البادي اللي يسوي لنا سيليا تورسيكا in the middle cranial fossa. هسه خلينا نشوف هاي السيليا تورسيكا راح ناخذ بالسلايدات الاضافيه موجوده بالنهايه. هذا هو مثل ما تشوفونه، وهاي السيليا تورسيكا هذا هو هيك يقعد. هاي هسه هاي الانتيرير اللي بوجهكم صارت هاي الانتيرير. هاي السيليا تورسيكا اللي هي بالميدل كرينر فوسا. قايل لك هو هذا البودي كله، هذا الازرق اللي تشوفونه الازرق الفاتح هذا البودي. قلنا هاي قاعدته، هاي الانتيرير مالته هيك يقعد تقريبا. هو هاي الازرق كله هو البودي. الجزء من البودي السيليا تورسيكا اللي راح ناخذها بعدين، اللي هاي شفتوها مثل ما تشوفوها. In the middle, the laser wings form the posterior part of the orbital roof. الليزر عندنا احنا greater wings والليزر wings. هاي الوردية اللي صارت اشرت عليها بالازرق هاي الليزر wings مثل ما تشوفوها هي هيجي. هاي الليزر wings اللي هي مثل ما يقول form the posterior part of the orbital roof. الاوربيتال روف اذا نشوفها نطلع حتى اشوفكم شلون نشارك بالاوربيتال روف. هاي هي الليزر وينجز. هاي وهاي تسوي لنا البوستير بارت مال الروف من السطح مثل ما تشوفون. ومو هذا كله هذا الاوربيتال، فهذا الجو البوستير بارت من الروف مالته. هذا الروف هو السطح الفوق. تسوي لنا البوستيرير بارت هاي اللي هي الليزر وينجز تشاركنا بالبوستيرير بارت من الروف. لان هو الاوربت تقريبا هو مو يجي قاعد الوينجز السفينويد، فالاوربت تقريبا هذا مكانه، فهي تسوي لنا البوستيرير بارت مال الروف. هاي الوينجز هو هنا تقريبا الاوربت مقابلها يصير. زين the greater wings form the floor of the middle cranial fossa then ascend to form the side of the skull. الجريتر وينجز هاي اللي تبين من الطرف. هسه هذا من الطرف المبين يا جزء من السفينويد، هاي يجوز تجي يا جزء من السفينويد يبين باللاترال سايد اللي هي الجريتر وينجز. هاي الخضراء صارت زرقاء. هاي الجريتر وينجز اللي هي تسوي لنا السايد وهي اللي كبيرة مبينة. زين إضافة إلى ذلك عندنا pterygoid process project inferiorly to be seen at the skull base اللي هو pterygoid process. هذا middle pterygoid plate وهاي lateral pterygoid plate هن نفس الدني الميدل واللاترال هنا مسمين pterygoid process. بعدين راح ناخذهم بالتفصيل لين بيهن بعد سوالف وحكي. فهذا لا مو البليت، العفو خربطت. هن هاي البليت هاي بليت لاترال pterygoid بليت، وهاي ميديال pterygoid بليت، وهذا البروسيس هذا دا اشر عليه تشوفونه. هذا اللي دا يصير ازرق هذا pterygoid بروسيس يطلع من pterygoid بليت. وهم راح ناخذ بعدين مالت الفائدة والهاي. هسه مجرد هاي قلت لكم شغل مال عملي. زين between the two wings lie the superior orbital fissure leads to the orbits. مبين طبيعي انه بين two wings مثل ما تشوفون عندنا هذا الفيشر superior orbital fissure اللي يؤدي الى الاوربت. لان احنا قلنا اصلا هو الليزر وينجز السوبيريور بوستيريور معروف، فهذا يؤدينا طبيعي يودينا للاوربت. هو هاي الانتيريور هنا الاوربت، هذا اللي هو السوبيريور اوربيتال فيشر. شويه معقد وبعد بيه شغلات، يعني هو ما مطينا كل شيء، هم راح نتطرق لهم شويه. زين هسه خلص السفينويد. هسه راح ناخذ الزايغوماتيك مال اربون.
situated at the upper and lateral part of the face. نطلع هنا اوضح. هذا اللي اذا تشيك مالتكم تخلون ايدكم راح تلقون بروترود، هو اللي يعني في شي بارز مثل الهاي، هو ارش، هو هذا الزايجوماتيك بون جوا العين تقريبا، هيج عظمة بارزة، هي هاي الزايجوماتيك بون، هاي وهاي الزايجوماتيك بون. form the prominence of the cheek. قلنا البروميننس مال cheek هي تسوي part of the lateral wall and floor of the orbits. مثل ما تشوفون يشارك هذا الاوربت مبين هنا عندكم، هذا الاوربت، فهو يشارك عن طريق اللاترال وول وشوية من الفلور من الارضية واللاترال وول مثل ما تشوفون هنا، هاي الارضية واللاترال وول مال اوربت. floor and parts of the temporal and infratemporal fossa. temporal and infratemporal fossa بعدين ناخذهن، بعدين راح ندوخ بهن ونحير بهن. articulate anteriorly with the maxillary and posterior with the zygomatic process of the temporal. مثل ما قلت لكم انه cancel انه anteriorly ويا الماكسيلاري عن طريق هاي الزايجوماتيك بروسيس مال الماكسيلا. posteriorly عن طريق الزايجوماتيك بروسيس مال temporal، يعني التمبرال بزايجوماتيك بروسيس والماكسيلا بزايجوماتيك بروسيس، اثنيناتين يرتبطن ويا عظم الزايجوماتيك بون. هسه عندنا البالاتين بون، شوية بس مكانه هو معقد بس هو سهل. situated as the back part of the nasal cavity، يعني بالجزء الخلفي مال nasal cavity. قلت لكم هو شوية جوا يعني خاطي ورا العظام. between the maxilla and the pterygoid process. البتريغويد process مثل ما تذكرون هسه اخذناه بالهاي السفينويد، اخذنا مكانه موقعه، فهو راح يكون بين البتريغويد بروسيس وبين الماكسيلا اللي هو البالاتين بون. مثل ما تشوفون هسه هاي الماكسيلا نسوي لها هايد، فهو راح يبين هنا، بس قدامه تشوفون قدامه النيزل كونكيا والكونخية، وقدامه اللاكريمال، ذن اثنيناتهم قدامه، هو صاير ورا هنا. بظهره كلش السفينويد مثل ما تشوفون، هو هذا وهذا السفينويد، وهنا اذا اسوي له هايد فهذا البروسيس مال السفينويد مبين من هنا، هذا البروسيس مال السفينويد، فهو مثل ما قلنا بين البروسيس مال السفينويد وبين الماكسيلا. نرجع كامل، شيل الماكسيلا، فهذا هو. بس قلت لكم قدامه هذا الكونكيا والكونخية، هاي الفيرير كونكيا وال مو الاثمويد، الفومر، هذا الفومر اللاكريمال قصدي، عفوا، هذا مكان البالاتين، وورا يجينا السفينويد، بالاتين السفينويد. هاي شوي يعني لازم نشوف كل يومين صور، كل يومين ندخل على هذا البرنامج حتى نحفظ الاماكن مال العظام. they contribute to the walls of the three cavity، يعني تشارك بالوالز مال 3 cavity. the floor and the lateral wall of the nasal cavity. مثل ما تشوفون انا راح اخليش لكم على هاي الصورة، يشتغلنا الفلور واللاترال وول، يعني هذا الفلور واللاترال وول مال nasal cavity، يعني nasal cavity هذا مكانه، فهو راح يشتغلنا الفلور مالته واللاترال وول. حلو. of the ويقول لك الروف of the mouth، لان الموث هذا مكانه، فهو الروف راح يشتغل هنا. on the floor of the orbits، ايضا راح يشتغلنا هاي من هنا، لان العين هاي مكانها وهاي مكانها، فراح يصير الروف الارضية مال اوربت. خلي اعيد لكم اياها. هيج راح يصير تقسيم الوجه، انه هاي النويز، هاي اي وهاي اي وهذا الماوث، ماشي. فهو راح يكون الروف مال الماوث، الفلور واللاترال وول مال نويز، والفلور مال اي، فلور اوف ذا اوربت او اي نفس الشي، هنا نكتب اوربت اي نفس الشي، ماشي، لان هو على شكل حرف ال.
palatin resemble and opposing L letter يشبه حرف ال L consist on horizontal and vertical plates with a pyramid process in between. مثل ما دا يقول انه يحتوي، خلينا نشوف هنا، لا مو السفينويد، البالاتين يحتوي على vertical و horizontal. هذا الفيرتيكال وهذا الهوريزونتال بيناتهم هذا بارياميد بروسيس، هذا اسمه بارياميد بروسيس بيناتهم، بين الفيرتيكال والهوريزونتال يربط بيناتهم بارياميد بروسيس. بعد بأجزاء بس ما متطرق هو الدكتور. الماندبل هذا سهل، اللي هو الفك السفلي lower cheek. هذا الماندبل اللي يتكون من عدة أجزاء. أول شي عندنا هنا الماندبل تيوبركل، وعندنا لا عفكم هاي مو مذكورة، التيوبركل والكوندايل اللي هي الهيد نفسها، والماندبل نوتش والكورانويد بروسيس والنك. هاي النك هنا، هاي تعتبر نك. هسه ممكن الكوندايل الهيد وهاي النك مال ماندبل. بعد ايش عندنا؟ ذاكر الهيد والنك اخذناهن، قلنا هذا الهيد وهنا النك، وهاي الكورانويد بروسيس. الهيد نفس الكوندايل. ماندبل نوتش هاي البيناتين الماندبل نوتش. الريمس هذا الريمس هو كل هذا يعتبر الماندبل ريمس. الفرق بين الريمس وبين البدي، هذا البدي ماندبل بدي، بس الماندبل ريمس اللي هو يمتد من النك تقريبا من الهيد والنك للبدي، هو الريمس اللي يربط بيناتهم. بعود تشوفوا هذا كله الريمس يعتبر. إضافة إلى ذلك عندنا ماندبل فورامن. خلينا ندور على الفورامن. هاي لا مينتال فورامن. هذا ماندبل فورامن، هذا دا تشوفوه هو هسه باللون الوردي دا اشرة بالازرق. هذا الماندبل فورامن. إضافة لازم دني نحفظ الأماكن مالتهن. عندنا الماندبل كانال، أعتقد هاي بصف هاي جوه، لا ما مبينه هنا بالبرنامج. ماندبل كانال ما مبينه. بادي أخذنا البادي هذا. إضافة إلى مايلويد لاين جينيال تيوبركل دايستريك من جوا. احنا ايش قلنا عندنا؟ هو الجنتل تيوبركل هذا angle lingular posterior border anterior border oblique line alveolar portion. شوية مثل ما تشوفون معقد يعني، وانا يعني الصراحة مو كل الضابطين بالبرنامج هذا ما جاي يطلع فيه. ننتظر العمل يشوف شي يشرحونه. خلص الماندبل. هاي هنا هاي المنتال بروت، هاي التشين، هاي البادي، هذا الريمس، هذا الريمس، هذا البادي، هذا المنتال تشين. الفيولار بروسيس هذا اللي قلتلكم عليه. منتال فورامين، submandibular fossae، sublingual fossae، cranoid process، والcondyle والmandibular foramen. other bones النيزل ذني والفومر واللاكريمال والانفيريا كورخية. هسه ناخذهن. الاذر بونز عندنا، خلنا ناخذه كامل. ذني النيزل اللي قلنا يربطن بين الماكزيلا، 2 بون صغار. ذني النيزل left و right. وعندنا ايضا هذا العظم اللي دا تشوفوه، هيك دا تشوفوه هذا اللي بوجهكم الفومر، هذا اللي يصير جوه البريبنديكولار بليت مال الاثمويد تذكروها، يصير جواها، ويعني inferior و posterior، inferior و posterior الها، ويرتبط هم بالماكزيلا. هذا الفومر. اضافة عندنا الى inferior هاي كونخية او كونكية اللي يصير قدام البلاتين. هذا البلاتين قدام الكونخية، هذا الماكزيلا شوية بين الكونخية. وش بقى عندنا بون؟ اللاكريمال. اما اللاكريمال مثل ما تشوفون هذا ينزل من فوق
مو هذا المجزلة ورا يجينا اللاكريمال هم بالاوربت ميدل بوردر مال الاوربت. هذا المجزلة هذا اللاكريمال من هنا بعد تشوفونه هذا يصير بصف الاثمويد. لاني لازم نحفظ اماكنهم بالضبط مثل نيزل وين صاير. بس ما يراد شي مثلا الفومر قلنا جوا البريبنديكولار بليت وبوستيرير الها ويرتبط بمن بالماكسيلاري بالماكسيلا قصدي. هذا هو الفومر. الكونخية على جانب الفومر قدام البلاتين الكونخية ورا الماكسيلا. النيزل هنا سهلة. واخير شي اللاكريمال هذا ورا الماكسيلا اللي يرتبط بالماكسيلا هذا قدام الاثمويد وورا الماكسيلا بالاوربيتال كافيتي. هسه الكراينر فوسا مثل ما شرحنا ببداية المحاضرة قلنا عندنا anterior cranial fossa و middle cranial fossa و posterior. anterior cranial fossa قلنا لكم الفرونتال مثل ما شرحنا لكم قلنا لكم الفرونتال بون هذا اللي يكونها. لا هسه هاي هذا المقطع من جوا يعني هاي من هنا السباين الكراينال سباين قصدي سيرفيكال سباين تنزل. هذا السيلة تورسيكا هسه راح ناخذها هو هذا السفينويد. فهذا اول شي الانتيريور cranial fossa overlie the orbit ethmoid sinus nasal cavity. يعني شنو شي يغطي يعني الجوا يعني يغطيهن الاوربت هنا اللي هذا مكانهن وهنا النيزل يصير والاثمويد بون اثمو ساينس هنا يم الاثمويد بون. وشنو البي اللي يستضيف الفرونتال لوب اوف ذا برين يعني اللوب مو بي 4 لوب البرين الفرونتال الامامي هو صاير بالانتيريور كراينر فوسا. شرحناها يعني نفس بداية المحاضرة حتى اللي يريد يعني يراجع الشرح يرجع لبداية المحاضرة. ميدل كراينر فوسا هذا النص اللي هو السفينويد قلنا يسوي ميد اوف والتيمبرال بون هذا بالطرف هذا التيمبرال بون وهذا التيمبرال بون. بري فارنجيال اريا نيزو فارنكس يحتوي هنا بري فارنجيال اريا يعني المنطقة قبل تصير الفارنجيال قبلها والنيزو فارنكس مال النويز يعني الفتحة مال النويز ومال الموت هنا موجودة هي هنا نقدر نشوفها. حتى عندنا راح ناخذها هسه هي بهاي الملزمة. اذا نريد ندخل للميدل كراينر فوسا شو نسوي عن طريق النويز او الماوث راح السفينويد نوخر من يمه جزء وندخل قبل للميدل كراينر فوسا يعني مثل ما تشوفون هو هذا السفينويد وهنا اكو جوا الفتحات مال النويز والماوث ويجينا على الميدل كراينر فوسا. والتيمبرال لوب اوف برين موجود بالميدل كراينر فوسا. واخير شي البوستيريور كراينال فوسا اوكسيبيتال بون هاي مبينه وهم التيبرال بون يشارك بيها وهم السفينويد منها يشارك بيها. تحتوي النك والفيرتبرال كانر هاي الفيرتبرال كانر والنك هم جزء من يمها والسيريبراليوم اللي هو المخيخ هم موجود بالبوستيريور لوب. قبل لا ناخذ السلايدات الاضافيه خل نراجعها هنا نسوي له هايد مثل ما تشوفون. هاي هنا هذا الفرونتال بون يستضيف الانتيريور لوب وهذا التيمبرال والسفينويد يستضيف الميدل لوب وهذا الاوكسيبيتال يكون بوستيريور لا مو اي البوستيريور لوب قصدي يعني العفو الفرونتال بون انتيريور كراينال فوسا وهذا ميدل كراينال فوسا التيمبرال والسفينويد واخير شي الاوكسيبيتال يسوي لنا البوستيريور كراينال فوسا. هسه بالسلايدات الاضافيه السيليا تورسيكا شوفتكم اياها قلت لكم تذكروها وين السفينويد هذا السفينويد اللي هي جزء من البودي مال السفينويد هاي السيليا تورسيكا. شنو هاي السيليا تورسيكا مهمه فهايبو فوسا تحتوي على هايبوفيزيال فوسا اللي هي وين القاها هنا حتى اشوفكم اياها هايبوفيزيال فوسا تحتوي على جزء اسمه هايبوفيزيال فوسا اللي هاي بالاستعداد الاضافي most inferior portion of the cilia turcica site of the saddle. يعني شنو هي مو صاير انبعاج هيجي خلنا مثلكم اياها هيك بالخط مو صاير انبعاج فهذا الجزء الكلش نازل من يمها نسميه هايبوفيزيال فوسا.
هي مو صايرة هيك انبعاج مثل ما تشوفوا، هاي انبعاج، فهذا الجزء الكلش نازل هايبوفيزيال فوسا. هذا هنا البيوتيتري جلاند تقعد هنا، فهي اصلا الوظيفة مالسيليا تورسيكا الوظيفة والمهمة الاساسية انه تحتوي على البيوتيتري جلاند، تقعد بمكان اسمه الهايبوفيزيال فوسا، يعني هي بالسيليا تورسيكا، يعني جزء هي السيليا تورسيكا بيها جزء اسمه هايبوفيزيال فوسا يحتوي على بيوتيتري جلاند. إضافة إلى تحتوي على tembricular cilia مثل ما تشوفون in front of the hypophyseal fossa there is a tembrical cilia، يعني قدامه هنا وهاي الانتيريور، ف هنا مو hypophyseal، هنا tembrical cilia هنا بالضبط مثل ما تشوفون هذا العظم، فراح تصير هنا هذا مكانها. يعني هاي ذني مجرد ذني التعداد دورزم سيليا ميدل كلينويد بروسيس بوستيرير كلينويد بروسيس، ذني اجزاء مالتها الاجزاء مال سيليا تورسيكا ذني بيها 5 اجزاء. اعتقد هنا بس البوستيرير سيليا تورسيكا يطلع، لا بوستيرير كلينويد بروسيس قصدي يطلع اللي هو جزء من السيليا تورسيكا. وهذا الانتيرير كلينويد بروسيس، وهذا السفينويد البعدية صايرة شوية هوسة بالبرنامج. فذني مثل ما عرفتوا سلايدات اضافية اللي هاي بالسلايدات الاضافية السيليا تورسيكا وذني مالتها الاجزاء. هاي هم صورة الها، هذا مكان السيليا تورسيكا. نيوماتيك بون يعني الانابيب اللي that contain قصدي العظام that contain many hollow cell full of air، يعني تحتوي على خلايا تمتلئ بالهواء، يعني تشارك بعملية التنفس، اللي هي نفسها اللي بيها الساينس اللي هي الفرونتال والماكسيلاري والاثمويد والسفينويد مثل ما تشوفون هذا السلايد. bone which contains sinus، البون اللي هاي اللي بيها الساينس نسميها نيومتريك بونز، يعني تشارك بعملية التنفس بيها seal full with air، هذا التعريف مالتها كاتباني that contain bones that contain many hollow cell full of air. ذني ساعدنا قلنا لكم بالتوازن، هن ذني البون تحتوي على ساينس سميها نيومتريك بون. مثل ما تشوفون هاي بالسلايدات الاضافية الصورة، هاي الهيلثي ساينس، هاي من الفرونتال يم الفرونتال بون، وهاي السفينويد وهاي الاثمويد وهاي الماكسيلاري، وذني الساينسايتس اللي بيها فلاميشن مثل ما تشوفون هذا الصفار طالع اللي هو الميوكاس، هاي لما يصير عندنا التهاب يصير دائما ميوكاس يطلع وألم واختلال بالتوازن وألم بالراس هدك. اما السلايد الاضافي الاخير فهو هذا شوية يدوخ، يعني هذا شارحية كمزة وما العام يقول لك لما اكو تيومر ورا الاي بول، يعني كرة مال العين هاي الامامية لما نخلفها اكو تيومر، ما نقدر ندخل احنا من الاي بول هذا التيومر، مستحيل نقدر ندخل، لان هاي اكيد اكو نيرفات وهاي هي كلش معقدة الاي مثل ما تعرفون. فالطريقة اللي ندخل منها ايش راح نسوي؟ راح ندخل اكو هاي الاوربت بروسيس اللي موجود بالفرونتال بون، من خلاله نسوي بيه فتحة وندخل ورا العين، يعني هي by accessing the orbital process approaching the orbital will be possible through the cranium، يعني من خلال الكرينم ندخل، من خلال الكرينم مكتوب. يعني شنو اذا صار ورا الاي بول تيومر نريد ندخل ورا العين ما نقدر ندخل مباشرة، يعني فمنين ندخل من الكرينم، منين من الاوربيتال بروسيس الموجود بالفرونتال بون نقصه وندخل من خلاله مباشرة. يعني مثل ما نشوف هيك نجي هاي عن طريق الفرونتال منه وندخل اللي ورا. هذا الشرح المبسط مالته. انتهت المحاضرة وانتهت السلايدات الإضافية، إن شاء الله